مرحبا، أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. وصفتي اليوم هي الفطيرة التركية بحشوة اللحمة، حشوة مميزة كتير والعجينة قطنية وغير شكل. تابعوا الوصف الأخير لنشوف الطريقة والمكونات ونبلش. أول شغلة رح نحضر للعجينة. بجات رح ننزل 3 كاسات من الطحين، وفوقن معلقة كبيرة من الخميرة، معلقة كبيرة من السكر، ومعلقة صغيرة من الملح. منقلب كل شي لحال. بعدين رح ننزل الزيت. أنا عندي هون ربع كاسة من الزيت النباتي. واخر شي راح نضيف الحليب. معي كاسة وربع من الحليب، بننزل اول باول. اول شي بنزل اول كاسة وببلش عجن. اذا احتاجت العجينة بضيف اول باول. وهلأ بضيف ربع كاسة الحليب اللي ضلت، وبهيك بتكون العجينة اخدت معي كاسة وربع من الحليب الدافي. بعجنها لحتى تلاحظوا ان العجينة التمت وصارت ناعمة ومالسة بهذا الشكل. شايفين؟ هلأ بنحطها بجات نضيف وبدهنها بنقطة زيت وبغطيها وبتركها ترتاح تقريبا شي ساعة بمكان دافي. بهذا الوقت رح نحضر للحشوة. بمقلاية على النار رح انزل معلقتين كبار من زيت النباتي. بس يحمى الزيت بنزل بصلة كبيرة مفرومة مكعبات صغيرة مثل ما عم تشوفوا. بقلبهم بالزيت هيك شوي لحتى يبلش يدبل البصل. بعدين هون انا عندي سنين من الثوم ببرشن هيك فوق البصلات كمان بقلبن معهم. وهلأ رح ننزل 500 جرام من اللحمة المفرومة، بقلبها مع البصل لحتى يبلش يتغير لونه، وبحركن مثل ما عم تشوفوا. بعدين رح ننزل البهارات. البهارات اللي عم بستخدمها اليوم: معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من البابريكا، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ونص معلقة صغيرة من برش جوز الطيب. بقلبهم مع البهارات شوي. بعدين بحط جزرة مفرومة فرم ناعم هيك مثل ما عم تشوفوا، مع فليفلة خضرة كمان مفرومة فرم صغير. بقلبهم مع هدول الخضرة هيك شوي، تقريبا هيك دقيقتين اخليهم ينطبخوا سوا بس تنشف المي ابدا وما يضل غير زيت. بهذا الوقت بنزل ربع كاسة من البازيلا الخضرة المجمدة، انا مستعملة مجمدة هون. بقلبهم كمان شي دقيقتين وهيك بتكون الحشوة صارت جاهزة. وهلأ رح نرجع للعجينة بعد ما مرق عليها ساعة وارتاحت. رح نطلع من جاطة وبلشها أقسمها. أول شغلة بنحاول نطلع منها الهواء. بعدين رح أقسم هاي العجينة لنصين يكونوا قد بعض، وكمان رح نغطيهم ونتركن يرتاحوا 10 دقايق. بعد 10 دقايق أنا بشيل القطعة وبحطها على جنب وبغطيها مشان ما تنشف، وببلش أفرد أول قطعة. بفرد العجينة على شكل مستطيل لأن الصينية اللي بدي استخدمها شكلها مستطيل، وبهاي السماكة شايفين لازم هيك تكون سماكة العجينة. والصينية أنا دهنتها بنقطة زيت، إذا بتحبوا تستخدموا ورق زبدة مثل ما بتحبوا. وبشيل هيك الأطراف بس بخلي حفة صغيرة بهذا الشكل، يعني بشيل الأطراف بس بخلي لها حفة صغيرة مشان اللحمة ما توصل للحواف. وقبل ما انزل الحشوة برش رشة صغيرة من جبنة الموزاريلا مشان تكمش على الحشوة وما تفرط ابدا. وهلا رح احشيهم باللحمة اللي حضرناها قبل بوقت. انا اللحمة قبل ما استخدمها هلا صفيتها مشان اذا فيها سوائل ما يضل فيها سوائل ابدا. بعدين برش رشة كمان من جبنة موزاريلا على الوجه، وهيك بتكون صارت جاهزة. بتركها على طرف وبفرد العجينة التانية مشان احطها على وش اللحمة. وهي القطعة التانية كمان رح افردها بنفس الطريقة، بحط طحين وبفرد على شكل مستطيل وبهي السماكة مثل ما عم تشوفوا. وهلأ رح نحطها فوق اللحمة. شايفين؟ بنحاول هيك نظبطها، وبعدين بنشيل الاطراف كلياتها اللي عالداير. وبس نخلص بنحاول نقفل العجينة كتير كتير مليح، وبنضغط عليها وبنعيد مرة ومرتين لحتى نضمن انه ما تفتح وقت الفرن ابدا. واخر شي رح نجيب سكين وبحاول هيك اعمل ثقوب من فوق مشان اطلع الهواء، اذا كان فيه هواء العجينة بطلعه. شايفين؟ وهيك صارت تمام. هلأ رح ندهن وش العجينة بخليط التلميع اللي هو عبارة عن بيضة كاملة، حطيت معها معلقة كبيرة من الحليب السائل ونص معلقة صغيرة من الخل الأبيض. ندهن العجينة من فوق والأطراف كتير كتير مليح، وبعدين برش رشة من السمسم الأبيض بيعطي نكهة كتير طيبة. وهلا بدي احكي لكم عن الفرن. بنفوت الصينية على فرن محمى قبل بربع ساعة على حرارة 220، وبنحطها بالرف الوسط. بس تاخد لون من تحت بنشغل عليها الشواي من فوق لحتى تاخد هذا اللون الذهبي الحلو. نتركها تبرد تقريبا 10 دقايق لحتى اقدر اقطعها، بس ما بنتركها هيك مكشوفة، بنغطيها هيك بقطعة قماش وبنتركها بس شي 10 دقايق. شايفين ما أحلاها؟ فكرة كتير مميزة إذا حابين تعملوها على الغداء أو حتى على العشاء. أنا بعد ما مرق تقريبا شي ربع ساعة طلعتها من الصينية وبلشت أقطعها. بقطع هيك مربعات بهذا الشكل. شايفين؟ شوفوا ما أحلاها من جوا. العجينة قطنية وبتجنن، وطعمة الحشوة يعني ما بتتخيلوا الطعمة ما أطيبها. شايفين ما أحلاها؟ والموزاريلا هي اللي بتخلي الحشوة تتماسك وما تفرط مثل ما عم تشوفوا. شايفين ما أحلاها؟ ما في أطيب من هيك. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى من كل قلبي الفيديو يكون عجبكم،
إذا عجبتكم الوصفة لا تنسوا تدعموني وتشتركوا بالقناة. بشوفكن بفيديو جديد. باي باي.